العيب ماشي فيك، العيب في حميده. واحد البعوضة دخلت عندي الخاص، واحد القهويه، دوك السوسيالات اللي جايبينهم من البلاد، جايين هنايا راك عارفين البوط والكبابط وشاريو الديعان في المترو والطوبيسات، في السبيطارات، la CAF، فين ما مشيتي تلقاها. بحال ديك خالتي الدواحه صيفطت لي message سبتني، زعما بغات طريقه السب ديالها، بغات تبين لي انا زعما علاش كتعايرنا. العيب ماشي فينا. اول مرة كنقول لها والله في خاطري كنت قلت لها متفق معاك، العيب ماشي فيك، العيب في حميده منا الذي ينتمي الى جلدتنا، ذاك الهرقاوي، ذاك القهوي تاع بصح، ذاك البعوضة، ذاك اللي حرق، ذاك اللي جا لهنا وتقاتل وتكرفس وتبهدل ومسكين دار المستحيل. فين دار وريقاتو وعاد تقاتل فاش كون راسو ومشى للبلاد كيقلب على زبله طلاها وجابها. اذا العيب ماشي فيك، هو اللي ظلمك، هو اللي تعدى عليك. انت اصلا كنتي في المستنقع، في البلاصة الطبيعية ديالك، هو اللي هزك من داك المستنقع وجابك للضوء، وانت ما تستاهليش، انت ميكروب. والسبب الميكروب الكبير هو علاش؟ لانه هو كان راجل عنده ثقة في نفسه، غيمشي يقلب على وحده مستوى ثقافي، زوينه، مؤدبة، مربيه، واعيه، مسكوله، بنت دارهم. هو مسكين من ذاك الخوف ديالو وعدم الثقة في النفس، لانه كبر في الخوف، كتخلعوا المراة، المراة اللي تزادت عليها شي حاجة كيتخلع، كيعتبر ان كل مراة احسن منه غادا تخونو، وديك داك الفوبيا، داك الخوف من الخيانة كيخليه مسكين متخوف، انه رغم انه بالعكس لو كون مشى لبنت الناس غادي يعيش في السعاده، ولكن هو قلب على تما المعيالات. واش هما كيشبهوا المراوات؟ وترى كتشبه داك بو المكي اللي كان يبيع الكبابط، ولا بو التامي اللي خدام فرناشي، ترى ما عندهاش ملامح ديال المراة، وجاية تا هي وراكبه في الطيارة وكدوز في الديوانه. ما عرفتش شنو خاصهم يلقاو حل في هاد الديوانه، كيفاش كيدوزوا هاد البقر. والله العظيم الا كتشوف شي وحدات هنا اقسم بالله تجيك التقيه، ولكن في الاخر اقتنعت العيب ماشي فيهم، العيب في حميده اللي جايبهم. تحياتي الرجال اللي كيقلبوا على الذهب، هما اللي كيمشي يقلب على الخنز راه الزبالة عامرة. السلام عليكم.